حنا الفرق الجزائرية كما نقول لك اللي رانا ننافسوا معاهم، حنايا عندنا كما نقول لك كامل بحجم واحد، ما عندناش كما نقول لك شباب بلوزداد ولا اتحاد العاصمة ولا كذا. حنا فريق مولود الجزائر، فريق مولود الجزائر واحد، ومن بعد الباقي اثنين وثلاثة واربعه. على كل حال فريق كي تقول مولوديه الجزائر قول البلاد، وكي تقول البلاد قول مولوديه الجزائر، وكي تقول لهم في زوج غير اللي كيما يقولوا غير قراسو برك. هذا ما كان côté تاع مولوديه الجزائر، هذا ما كان. يا لا لا مولودية، لا لا مولودية الجزائر ما كانش المستحيل، ما بكري هذيك ما عندناش المستحيل. وهذا العام doublé كيما يقول لك، ان شاء الله coupe، championnat، علاش لا لا خويا، وجا البلاد هذه كامل وفريق مولودية الجزائر ميزانية تاع بلاد خويا العزيز، الله يبارك، كلش كلش حياة في البلاد، كلش حياة. وان شاء الله كيما يقول لك تكمل البطولة بخير وعلى خير، coupe d'Algérie بخير وعلى خير، والبلاد هذه complet ان شاء الله غير الخير. يا هذا ما كان. حاجة واحدة اخرى، الى الان ينتهي موعدي معكم في فرصة قادمة ان شاء الله.